السلام عليكم وأهلا وسهلا فيكم من جديد. يا رب تكونوا في أفضل حال. اليوم درسنا بيكون عن ريفت، ونتعلم 3 طرق لقطع أو قص الموديل، وبيكون ممكن ك 3D بلان سكشن أو elevation، وكل ال3 طرق بسيطة جدا وسهلة وما فيها أي تعقيد. ولما نقول كتوي أو قطع طبعا ما راح نحذف أي شيء من الموديل الأصلي، مجرد أن نوجه الفيو أو المشهد لجزء معين ونخفي الباقي، والجزء اللي نبغى نظهره ممكن يكون نظهره لغرض البرزنتيشن أو مناقشة تفصيلة معينة في المشروع أو ميزة معينة أو أي سبب آخر. فخلونا الآن ننتقل للريفت ونبدأ الفيديو. نبدأ بالطريقة الأولى. الطريقة الأولى بنستخدم السكشن بوكس، والسكشن بوكس موجودة فقط في 3D فيو في ريفت، ما يكون موجود في 2D فيو سواء بلان أو سكشن أو elevation، بكل هذه الفيوز غير متوفرة. فبننزل على تحت من البروبرتيز للإكستند، بيكون آخر اختيار عندنا سكشن بوكس. داخل هذا المربع نحط علامة صح، فبيظهر عندنا مربع حوالين أو مستطيل على حسب شكل الموديل اللي عندك حوالين المجسم كامل. لما نضغط عليه أو بس لما نجي جنبه بيكون اسمه سكشن بوكس أو نحدد عليه. طبعا من البروبرتيز ما في أي اختيارات نتحكم فيها، مجرد من على الشاشة بيكون عندنا من هنا من مكان العمل بيكون في جريبس أو نقاط زرقاء نقدر نسحبها ونتحكم فيها حوالين المجسم كامل من كل الاتجاهات. فممكن نسحب ونقص للمكان اللي احنا نبغى نقص له مثلا بهذا الشكل، وأيضا نقدر نسحبها بهذا الشكل، فنقص للحجم والشكل اللي احنا نبغى نشوفه. وأيضا بيكون عندنا روتيت، يعني لو جينا للتوب فيو مثلا عشان نشوفه بشكل أوضح وحبينا نسوي روتيت نضغط عليها ونسحبها مثلا كذا. وأيضا نقدر نحرك السكشن بوكس بالموف، مثلا نحركه هنا فنقدر نتحكم فيه. طبعا لو حبينا نرجعه زي ما كان نضغط على السكشن بوكس نشيله، نضغط على مكان فاضي ونرجع نحطه، بيكون موجود عندنا من البداية زي كذا، ونبدأ نتحكم فيه مرة ثانية. ولو حبينا نشوف أكثر التفاصيل أو لو حبينا نكون دقيقين أكثر لما نيجي نتحرك في السكشن بوكس نبغى مثلا نوصله عند ليفل معين أو مكان معين بس ما احنا متأكدين في 3D، حتى لو جينا مثلا مثلا للإليفيشن سواء رايت أو باك أو لفت وحبينا مثلا نقص هنا بس حبينا نتحرك بالضبط عند مكان معين أو نقطة معينة، ممكن نروح للسكشن أو الإليفيشن. بيكون عندنا السكشن بوكس طول ما احنا محددين عليه، يعني لو كنا ما احنا محددين عليه لو رحنا للإليفيشن ما راح يكون موجود، لازم نكون محددين عليه في 3D. بعدها من الإليفيشن يعني نبغى نتحرك نبغى نقصه مثلا بالضبط عند نهاية ليفل 3 أو ليفل 4 بداية ليفل 3 مثلا نبغاه بهذا الشكل. لما نروح ل 3D بنشوف بالضبط انه حرك لنا اياه بنفس المكان. لو حبيت تقص بدقة اكثر، وايضا لو جيت وقصيت مثلا هنا وحبيت تسوي روتيت المكان معين، مثلا حبينا نسوي روتيت حوالين هذا الوول، نختاره نضغط عليه او ممكن بس نحط الماوس اصلا عليه وبعدها نضغط على الشفت والسنترال ويل للماوس ونتحرك، فبيسوي روتيت حوالين هذا الوول. وأيضا في الزوم يعني لو حددنا مثلا على هذا الوول وسوينا زوم بيسوي زوم لاتجاهه. فهذه طرق بسيطة أننا كيف نتحرك داخل 3D في ريفت. فكذا يكون عرفنا الطريقة الأولى من 3D، بيكون نستخدم السكشن بوكس. الطريقة الثانية أيضا جدا بسيطة، انه من نروح للمربع اللي هنا او المكعب اللي هنا للفيوز ونضغط عليه او نضغط على هذا السهم الصغير اللي بيكون تحته ونختار Orient to View، ومثلا حبينا نسوي له Orientation لبلان او سكشن او Elevation، فمثلا نبغى نسوي له للسكشن نختار السكشن 2، فبيقص لنا بالضبط 3D على سكشن 2 بالنسبة للطول والعرض والارتفاع. ولو رحنا مثلا على أي أساس حدد لنا إياه بالضبط على السكشن، يعني لو رحنا للبلان وهذا هو سكشن 2 لو اخترته بيكون بالضبط هنا، لكن لو قصينا السكشن وصار مثلا السكشن مكانه هنا أو أي مكان أقصر بيكون بالضبط على قياسات السكشن اللي عندنا، أو كان السكشن أطول أو أقصر فبيكون بالضبط نفس السكشن. بس إحنا ممكن تكون هذه البداية، بعدها لو حبيت أنت تقص أكثر يعني لو جينا مثلا من هذا الاتجاه وحبينا نقلل ممكن نقللها من هنا أو نسحبها من هنا، بس تكون البداية بداية السكشن. فهذه الطريقة الثانية أنه نستخدم من هنا ونروح ونختار Orient to View ونختار الفيو اللي نبغاها كبلان أو سكشن أو elevation. خلونا نشوف مثلا كبلان، فصارت هنا اللي في level 1 وصارت عندنا بهذا الشكل.
وطبعا زي ما قلنا ممكن نسوي لها روتيت، ممكن نحركها، ممكن نخفي أكثر أو نظهر أكثر براحتنا. وأيضا نقدر نشتغل على البرزنتيشن، إن نشغل الشادو ونشغل الصن، أو نروح للجرافيك ديسبلين نضغط على إديت ونتحكم فيها من هنا بكل سهولة. فكانت هذه الطريقة الثانية. الطريقة الثالثة والأخيرة معنا اليوم بيكون جدا بسيطة، إنه إحنا لو رحنا الليفل 1 ومثلا عندنا هذا الجزء، احنا عندنا هنا مثلا هذه اليونت وسويناها كجروب، سواء كان سويتها كجروب او سويتها كسلكشن وسويت لها سيف. احنا تعلمنا طريقة حفظ السلكشن في ريفت في درس، تكلمنا على كل طرق السلكشن في ريفت، حطيت لك الرابط في الوصف لو تحب ترجع له، ايضا ظاهر لك الان على الشاشة. تعرف كيف تحفظ سلكشن وتسوي له لود وتعدل عليه، تحذف منه، تزيد عليه بطريقة جدا بسيطة. فالآن مثلا احنا حددنا هذا الجزء وحبينا نسوي يقص لنا الموديل بالضبط على قد هذا الجزء اللي متحدد، سواء كان جروب او سيلكشن. نجي هنا للموديفاي ونروح للفيو ونختار هذا الاختيار اسمه سكشن بوكس، او اختصار على الكيبورد BX. بس لو ما تستخدمه بكثرة وما تتذكر الاختصار، عادي تعال للفيو واختار على هذا الاختيار، على طول بيقص لك سكشن بوكس بالضبط بقد مكان السيلكشن اللي سويته. بعدها نقدر طبعا نتحكم فيه ونقص منه، نخفي الأجزاء اللي ما نبغاها. يعني لو مثلا هذا الجزء ما نبغاه ممكن نسوي له هايد، نضغط عليه نختار هايد ان فيو مثلا element. يعني لو حبينا نخفي أجزاء يعني مو مرغوب فيها داخل الفيو. وأيضا لو حبيت ترجع أي شيء نضغط على الهيدن ريفيل element اللي هنا وبعدها نرجعه. يعني لو حبينا نرجعه نضغط عليه ونختار unhide وبعدها نسكر هذا الفيو. وايضا في السكشن بوكس، يعني لو خلصت مثلا البرزنتيشن وحبيت تسوي اكسبورت بس ما تبغى السكشن بوكس ظاهر معك، نفس الشيء، اما حدد عليه وبعدها اضغط على هايد element، ومن هنا العكس اضغط عليه وبعدها اضغط على هايد element فسوي له هايد، بس هذا الهايد المؤقت. بعدها اختاره ابلاي، فنفس الشيء لو تبغى ترجعه اضغط من هنا على الريفيل ورجعه. فكل الطرق يعني بسيطة وسهلة، بس انت شوف الطريقة اللي تناسبك. فهذه كل الثلاثة طرق لقطع او قص 3D في ريفت. اما بالنسبة لي 2D فيوز، لو حبيت تقص منها، انا عارف انه مو موضوعنا اليوم، بس ممكن نستخدم شيء جدا بسيط اللي هو الكروب ريجن. عندنا الكروب ريجن موجودة في البروبرتيز من تحت الاكستنت، نفس الشيء عندنا الكروب فيو والكروب فيزيبيليتي، نفسها هي هذه الاختيارين اللي موجودة في التول اللي من تحت، هم هذه الاختيارين ممكن نتحكم فيها من هنا أو من هنا، ما تفرق. الأولى هو بيحدد هل هو يقص الفيو ولا لا، والثانية هل يظهرها ولا لا. يعني هذه بس إنه هو يظهر لي مربع أو مستطيل أو على حسب شكل الموديل اللي عندنا أو شكل المخطط، وبعدها نقص. يعني لو حبينا مثلا بس نظهر هذا البارت فنحدد عليه، نسحبه لهذا المكان، وحبينا نسوي بس هايد حبينا نسوي له هايد، احنا كذا حددنا على المكان واظهرنا الكروب ريجن. بس كيف نقصه؟ ان نختار كروب فيو، فكذا احنا عطيناه الامر انه هو يقص لنا بالضبط على حسب المكان اللي احنا حددناه. وايضا ممكن نسويها في سكشنز او elevation. يعني لو رحنا مثلا لسكشن 2 وحبينا نقص هذا السكشن، نفس الشيء نشغل الفيزابيليتي اول بحيث انه يطلع لنا، وبعدها حبينا نقصره مثلا بس نبغى هذا الجزء، نحدد عليه بهذا الشكل وبعدها نختار كروب فيو. هو ما يفرق مين قبل مين، بس بهذه الطريقة نقدر نقص 2D. فكانت هذه كل الطرق لقص 2D و 3D في ريفت، وهذه كانت آخر طريقة معنا. وبكذا نكون وصلنا لنهاية هذا الفيديو. أتمنى يكون استفدتوا والمعلومات بسيطة وسهلة. لو عجبك الفيديو واستفدت منه وتحب تشوف فيديوهات مشابهة، أشعرني بالضغط على زر اللايك. وإذا كنت شغوف بالتعلم وتطوير مهاراتك أكثر، اشترك في القناة وفعل الجرس عشان يوصلك إشعار من يوتيوب وقت نزول محتوى جديد على القناة. بينزل فيديو جديد كل نهاية أسبوع. لو عندك أي سؤال، استفسار أو اقتراح، لا تتردد مشاركته بالتعليقات وبرجع لك في أقرب وقت إن شاء الله. وأخيرا، ولو بتسمعني لهذه اللحظة، أشكرك جزيل الشكر على المشاهدة وأتمنى لك كل التوفيق والسداد. نلتقي في فيديو الأسبوع القادم. في أمان الله.